وحمستها بشوية زيت زيتون، ما عندي زيت عادي، وخليت عليها بس كاري، مو كركم، كاري. وظليت اقلب بيها اقلب بيها شوية، اخذت لكعة، حطيتها بالصحن. طبعا هذا فطور، حطيتها بالصحن. هاي الأكلة احنا بالبصرة ناكلها قبل، أكلة شتوية وطيبة، كلش طيبة. نجيب هنا دبس التمر البصراوي. ايش راح نسوي بالدبس يا ترى؟ ايش راح نسوي بالدبس؟ نخليه فوق حميسة البتيتة، بتيتة حميس ويا كاري. شوية نخلي دبس حسب الرغبة، أنا ضفت بعد لين أحب الدبس زيادة. واو يخبط، الله شلون دبس خيوط، دبس البصرة بعد. طبعا ما تحلى هاي الأكلة بدون كوب شاي، ولو شاي بفل بعد أحسن. ما عندي شاي بفل، عندي بس شاي لبتون، أو مو لبتون، يعني لبتون مقاطعة، نوعية ثانية. هسه راح أجربها أول لقمة، صار لي فترة ما مسويتها، يمكن سنة. الريحة تجنن مع الكاري، والله العظيم تخبل هاي الأكلة، شتوية شتوية بامتياز. جربوها وألف عافية عليكم. خلنا نكمل أكلي أحسن لي. يلا مع السلامة.